كان على Club، l'Espérance، CSS، l'Étoile، تهموك بالخيانة في النجم الساحلي. وهذاك اللي la chose qui مش بالخيانه، معناتها ما ينجموش بالخيانه، خاطر كل الناس اللي تعرفني تعرفني اللي معناتها je suis très، تعرف شنو لعبنا ماتش في 2004 ال coupe demi-finale بتاعت coupe Tunisie نتاع العام اللي قبل اللي تعدى، تسمع فيه. داير الفترة هذيك معناتها علاش تقول لي انا وقتها شنو؟ خاطر نحيت وقتها كانديا. كانديا، كانديا، كانديا قداش فلت من بونتو في الماتش هذيك، خاطر nous étions، نقول لك بكل صراحه. اما لاعب vedette ما يخرجش معناها. انا ما يخرجش، ما يخرجش وقت يعمل كي شكون قال كان نوعية المهاجمين في اي وقت هذاك ينجم يعمل différence. لا، كان يلعب في l'Espérance كانديا. Ça ne veut pas dire معناتها qu'il ne peut pas être touché ولا qu'il ne peut pas être chose ولا معناتها، خاطر لازمك وقت تبدا عايش في الدنيا بتاع في الكوره، تسمع فيا، لازمك تاخذ احتياطك من كل حاجه، من الحاجه. وشكون دخلت انا في بلاصته وقتها؟ من شنو خذيت احتياطك؟ معناتها وقت ترى معناتها كان فلت لك البونت الاول ولا الثاني الثالث. خممت في حاجات نتاع خيانة منه هو؟ je peux حتى par sympathie، تسمع فيا؟ فهمت. c'est normal، تسمع فيا؟ et c'est pour ça معناتها كنت انا وقتها راني الشيخاوي اول مرة اللي لعب في l'équipe، معناتها في لعب وقتها الماتش هذاك، خاطر رافي في les entraînements c'était un joueur معناتها الشيخاوي انا اللي نصيته في اول ماتش هذاك لعب فيه الشيخاوي. اي، اول ماتش لعب فيه الشيخاوي هو وكان. علاش مشى تفكيرهم لبعيد من المسؤولين نتاع Étoile وخرجوا كلمات وقتها؟ لا، غلطوا معناتها وقت انا مروح، تسمع فيا، فما برشا ناس اللي سمعتها بعد انا المرة الاولى قالوا روحت في كرهبة حمدي المدب هذا. لا لا، وقتها سي الحمدي، تسمع فيا، كان يعطي راه قدام ما نعرفوش، خاطر سي حمدي كان في الترجي. ما تعرفش رئيس الترجي؟ سي حمدي كان نائب رئيس الترجي، نائب وقت. اي، سي حمدي كان ما يظهرش روحه بكل. عرفته كان في الاخر بكل انا سي حمدي. ما علاش ربطوك به هو بالذات؟ مخاطر فما قال لك وقتها نزار خنفير قاعد معي، هو c'était l'adjoint، قال لك d'après ce qu'ils ont dit، تسمع فيه، ils ont confondu la tête de نزار خنفير à سي حمدي. فما شوية شبيه هو بيناتهم. فيقولوا هكا. صارت مشكلة بين خنفير وجنيح وقتها. اي، صارت أي. شنو صار؟ والله معناتها à un moment donné سي عثمان كان يحب se passe de نزار، تسمع فيه. ايش معناه؟ حب نحيه. اي، معناتها شنو صار؟ là j'avais dit j'ai compris، تسمع فيه، pas la peine de faire un dessin، معناتها خاطر il y a des moments bien que سي عثمان il a معناتها passé معناتها glorieux معناتها في الكوره، il a معناتها géré l'Étoile معناتها plusieurs années معناتها et puis il a fait beaucoup c'est aussi pour le football. معناتها انا نقول à un moment donné, c'est-à-dire n'empêche que, c'est-à-dire entre le, il y a un grand fossé, d'ailleurs c'est lui qui me l'avait dit, entre l'Étoile et l'Espérance. D'ailleurs, je trouve qu'il ne devrait pas avoir de fossé. كان معناتها l'éthique كي جات معمولة والناس كل معناتها تاخذ حقها، ما فما حتى حد نجم معناتها نحيو برشا من هالمشاكل هذوما. كان سامحني، معناتها جاني سي داير سي عثمان وقت كان يقعد معايا يقول لي انا تو je suis entouré d'espérantistes، فهمني. Puis lorsqu'il m'avait dit qu'il va aller enlever اسمه شعتولو نزار، قلت له خلينا نقعدوا وقت راك بالقدر سي عثمان، وقت راك نقول لك على السلامة سي عثمان، تقول على السلامة سي مراد، نقعدوا رايضين. اي كانش تنحي نزار indirectement اليوم غدوه ce serai moi، alors pas la peine. فهمت. هو علاش حاب ينحيه؟ والله معناتها je pense que c'était، Tu sais, أنا je ne comprends pas، خاطر أنا à un moment donné معناتها j'ai pas demandé de أنا كنت المرة الأولى كنت نحب ناخذ اش له؟ غازي. لا لا لا، un entraîneur في مسوسة غاديك، اسمع فيه، خاطر نزار كان المفروض ما يقعد في ال CSS، اسمع فيه. فهمتك. الحسومي. لطفي الحسومي. لطفي الحسومي. Ben ils étaient pas d'accord pour لطفي الحسومي هما، تسمع فيه. فهمتك. Alors j'ai dit que j'ai besoin de quelqu'un de ما نجيب وقتها نزار ما مشيتش معاه ال CSS، mais j'ai demandé نزار، قالوا لي انا j'ai rien imposé معناتها lorsqu'ils l'ont pris نزار il était peut-être un peu trop. معناتها présent في الوحدة هكايا، اسمع فيا. ما نعرفش، en tout cas j'ai connu des gens qui étaient extraordinaires، كيما الله يرحمه le vice-président pharmacien، والله je commence à perdre un peu de mémoire. دويك. دويك، دويك، اللهم صل على النبي عليه. فما خويا des gens de valeur un peu partout. وقت تمشي، تسمع فيا، في اي بلاصة تلقاها، تسمع، تمشي تلقى des gens de باهي سي مراد، من القليل اللي انت كما قلنا من الاول اللي دربوا الاربعة الكبار، شنو هو الفرق بيناتهم؟ ال Club، l'Espérance، CSS، l'Étoile، شنو هو الفرق؟ ال Club انا في نظري انا نسهل عليك، من ناحية الادارة مثلا. من ناحية الاداره، ظهر لي انا la plus organisée c'est l'Espérance، mais c'est la plus ferme، la plus dure، هي و l'Étoile. معناتها ils sont trop fermés، معناتها c'est des ادارات معناتها fais ton travail، je fais mon travail. من ناحية الجمهور؟ حوت الجمهور، معناتها la pression elle est beaucoup plus، c'est aussi du côté de l'Espérance و l'Étoile اكثر من اي pression اخرى. pression من الجمهور برشا. هاي الجمهور بتاع ال Club il est beaucoup plus، l'Espérance تربح ولا تخسر، ما تربح ولا تخسر وتلعب بالكدا ولا حاجه، ما il y a que le résultat qui compte. Avec le Club Africain, c'est déjà beaucoup plus solide, il y a beaucoup de pression, mais si tu joues bien, ils sont avec toi. Avec le CSS، معاك في السراء والضراء. الفلوس. ها؟ من ناحية الفلوس. Oh moi jamais حتى واحد منهم m'a donné beaucoup d'argent. حتى حد؟ حتى حد، jamais. حتى انا معناتها c'est moi qui impose mon prix قبل ما نمشي، تسمى فيه، j'ai dit تا تا. Avec l'Espérance, je pense que j'ai pris le maximum 10 000 dinars. Avec l'Étoile, je crois maximum 15 000 dinars. C'est ce qui كيف كيف ال Club مثلا même 10 000 دينار. اه، ما عندكش حرج تقول قداش خذيت معناها؟ لا، ما عادش. بعدين نطلب انا، نقول نحب هذه بتاعي، تحب هذه، خاطر انا je pense qu'il y a un ريت، انا je suis contre، تسمع فيا، l'argent qui se dépense pour rien du tout actuellement. تسمع، انا في نظري انا، تسمع فيا، انا نراها كي يظهر لي معناتها ton effort mérite ça، j'évalue mon effort، تسمع فيا، et si j'ai une sympathie pour un ولا quelque chose، معناتها je fais descendre الوحده. انت مكشخ هكا ولا؟ هذا تعترف به. كيفاش نجم خدمت فيهم ال Club، l'Étoile؟ J'aime beaucoup le Club Africain. مكشخ وتحب برشا الفريق، كيفاش؟ ونحب ياسر مثل ال CSS ونحب l'Étoile، معناتها في كل الوقوت لقيت. ما تجيش. والله عليه، mais c'est ça. ما تجيش. ما هذاك اللي فماش مكشخ يحب ال Club، فماش clubiste يحب الترجي، ما فماش CSS. لا لا، je ne crois pas. تقول لك معناتها هذاك اللي راسو معناتها إيه، formaté. هذا قانون الكوره، اللي يحب الريال ما يحبش برشا، ولا اللي يحب الميلان ما يحبش الانتر. ما تحب، فما حاجة اللي فوق اي حاجه. هي الحق، والكوره هي فوق اي حاجه. معناتها الكورة هي عملت l'Espérance وال Club وال CSS و l'Étoile وواحد كل شيء، مش l'Espérance اللي عملت والاخرين اللي عملوا الكوره، مش ما صارتش مثلا في ال Club مضايقات ولا حاجه، انت مكشخ تعمل معانا، وذاك مكشخ ما حاشناش بيه، يصيروا لك؟ ليه، مضايقات ليه، انا يحبوني في اي بلاصه، اما تحس اللي معناتها فما des gens qui n'acceptent pas، فما حود quelques-uns qui عندهم l'esprit اللي قلت عليه انت توا، تسمع فيا، et ساعات des gens qui sont très bien placés، معناتها qu'ils ont une place de choix، qu'ils ont معناتها même حتى une influence، عنده معناتها. شكون عنده influence في ال Club قال الكلمة هذه، مكشخ ما حاشناش بيه؟ ليه. مكشخ اختنا منه. ما تحس اللي معناتها يحب الترجي ما ينفعناش. Un clubiste de souche نجم يقولها، اما انا تقول لي لا لا، ما قلتش شكون. قال قدامك مثلا؟ لا لا لا، انا قدروني ياسر، قلت بكل صراحه. حتى وقت خرجت de toute façon عمري ما خليت روحي يعني، aussitôt que ترى اللي فما الجو ما عادش ما بيناتنا. تمشي على روحك. لا، ما عندي ما.